عابر سألني عالصدق وين، وتلعثمت ما جاوبت زين، وفكيت قلبه وشاف والشاف 800 شيلة بصدر الحسين. عابر سألني عالصدق وين، وتلعثمت ما جاوبت زين، وفكيت قلبي وشاف والشاف 800 شيلة بصدر الحسين، 800 شيلة اللاحة تراب، 800 بيت بطعم سرداب، آمال وأطفال ومراجيح وذلة وكرامة الباب بالباب، أعلام وأحلام ومواعيد وتفاقة ونقاب وهواديد، وكان الرصاص يقص الرموش وما كان، وكان الرصاص يقص الرموش وما كان ينشد على المواليد، والغاز يشبه بلعة الموس، تفاقة ونقاب وهواديد، وكان الرصاص يقص الرموش وما كان ينشد على المواليد، والغاز يشبه بلعة الموس. موت ببلاش وعيش عندك ضمير ومبدأ تضيع، والشالهن ينشال عالروس. قال الحرب تاخذ سهمها، وطاحت دمعتي وما فهمها، ما يدرب القناص خطاح، ما يدرب القناص خطاح، وراضي وشبقها من استلمها ومدها على خيه. الله يسلمك. قال الحرب تاخذ سهمها، وطاحت دمعتي وما فهمها، ما يدرب القناص خطاح، وراضي وشبقها من استلمها ومدها على خيه بقلب بارد، وثناله لما شافه شارد، ولاحه مدها على خيه بقلب بارد، وثناله لما شافه شارد، ولاحه وضحك من طاح مصيوب. اتعجب وظل بوجهه جامد. قال انت تحكي قصص واحلام، قصص واحلام. قلت له العيون مغورقه تنام، باعونا هن حجار على البير، وحللوا دمنا بحجة اسلام. تأثر، باعونا هن حجار على البير، وحللوا دمنا بحجة اسلام. تأثر وظل صافن ثواني، وك هذا طف من نوع ثاني، وك هذا طف من نوع ثاني. اي قلت له طف، بس الفرق كان جيش الشمر كلهم اخواني، كلهم اخواني، وحرمله يمثل دور عباس، وشف الاغتال الضحكه ينباس، والمشكله الكذاب متبوع وتطيح حدر حكايه الناس. تقدر تساعدني بقراري؟ يا هو يساعدني بقراري، منين ابدي؟ اريد اخذ بثاري. هذا صديقي من البدايات، وهذا ابن عمي، وهذا جاري. دنق وقال بحرقه وسفه، مو هذا العراق اللي نعرفه، كنا على غيرتكم نوج نار ونرجف ومن نشعلها ندفه. قلت له الجهل ذبل وردها، والخارطه دمع على خدها، وبكل درب للمقبره يروح ام تنتظر ردة ولدها، وام تنتظر طيحة ولدها. شكرا.